كانت هناك فتاة صغيرة تسمع كلمات غريبة في الشارع، لكن كلمة واحدة لفتت انتباهها ولم تستطع فهمها، وهي المخدرات. فسألت أخيها الأكبر عن معناها وقالت: ما هي المخدرات؟ أدرك أخوها أن سنها صغير، فحاول أن يشرح لها برفق. قال: المخدرات هي مواد يتم تعاطيها، وهي محرمة في ديننا، لأنها تضر بالجسم وتؤثر سلبا على عقل الإنسان وسلوكه وتركيزه. ثم أعطاها مثالا قائلا: تخيلي لو رأيت 4 عصافير، الشخص الذي يتعاطى المخدرات قد يراهم 8 عصافير. فردت عليه قائلة: لكن هؤلاء عصفوران فقط وليسوا 4.